سلام خل. وين الشغل؟ على الشغل. اي شغل هلا؟ حبيبي انا شغلي لا له لا زمان ولا مكان، عصفور طيار يعني. حبيبي انت ما بتشتغل مكتب عقاري؟ بلا. هذا المكتب اكيد له زمان وله مكان. بس اليوم عندي overtime. overtime؟ خليك اشرب معي شاي لو. لا شكرا، جاي. شو رايك اجيب لك معي بيتزا؟ لا لا ما بدي، تسلموا. Good bye. Okay. بيتزا؟ Overtime؟ شو عم يشتغل هاد؟ شباب. اهلين اهلين. Hi guys. انا نجيب. نجيب ما عرفتها. لك شو عامل بحالك؟ طالع بيك style. ولا شيء، بس مغير بتسريحة الشعر وهيك، ولابس نظارة شمسية. سينيه. ايه ها؟ معنا حق ما نعرفك للوهلة الأولى. طبعا طبعا، بس مو مشكلة على فكرة. خليل فوق ما؟ ايه فوق، طالعين لعنده؟ ايه اطلع معنا. لا لا مشغول شوي اليوم، عندي شغل المساء. يلا bye bye. Bye. نجيب.